Donc انا شو نقول لكم كيفاش تعرف اللي انت شريت الكرهبه الصحيحه. سهلة مالا، ريت انت تحطها في parking، لازمك تبعد وترجع لها. Il suffit راك بعدت وقعدت تغزر لها من بعيد وتامل في الكرهبه، اعرف اللي انت شريت الكرهبه الصحيحه. وعلى ذاك انا قلت لكم هذيا مع البوجو 408، خاطر vraiment الكرهبه حاجة top، design، intérieur، technologie. تصور ان الفرنسيس مع الموديل هذا بالذات 408 من عند بوجو ما عادش باش ياكلوا حتى شيء، لا رونو لا ستروين لا حتى شيء. الكرهبه هذه top. حتى الالمان توا شوية عندهم مشكله. تبقى حاجة واحده، قلت اخر فيديو باش تعرف شنو المشكلة الوحيدة في الكرهبه هذه في تونس. bien sûr في l'Europe ما نصورهاش مشكلة عندهم. لكن هذه اول مرة تتفرج في الفيديو نتاعنا، ما تنساش تعمل لنا abonner وتخلينا رايك في commentaire و j'aime على الفيديو. انا مشرقي محمد امين وانت تتفرج في كارزولايز وبوجو 408. C'est parti. وتوا باش نبداو بال face avant. بوجو 408 vraiment باش نحكيو عليها الكل en détail، mais اهم حاجة شنو اللي هي l'identité جديدة وال design جديد تاع بوجو اللي راوه. انا اول مرة شفته في 308، شفت 308 اول ما خرجت قلت c'est bon، لا عاد فما جولف 8، لا عاد فما حتى concurrent باش يكون ينجم ينافس البوجو 308. بعديك هكا بوجو قعدت وعملت لنا SUV coupé اللي هو ال 408. Donc في ال SUV coupé هذايا قبلها رونو عامله الاركانا، mais bon الاركانا ما عملت حتى succès. اول ما خرج ال SUV هذايا العباد الكل شنو هذا، كيفاش المان، مشكلة للالمان البوجو هذايا. Donc اول حاجة نبداو بها نرجعوا للتاريخ، مع انه بوجو حطت لنا هنا 408. اذا ذكرنا بكري بالكراهب ال 44 وال 405 يبداو محطوطين من هنا، وال 508 يبداو كلهم محطوطين هنا. هذه حاجة مزيانه على الاخر. نهبطوا لوطا شنو نلقاو؟ نلقاو هنا اللوجو نتاع بوجو جديد، les feux المجبدين على الاخر. وعندنا زاد من هنا ثم identité نتاع بوجو، puisque بوجو هو lion. Donc انت باش ترى اللي عندك في les feux ال griffe نتاعو، هذيك هي l'identité جديدة ولات تاع بوجو. feux يجونا full LED، فرج piano black. انت من قدام ترى الكرهبه باش تقول تشوف فما برشا des lignes، الكرهبه على جناب و partout فما lignes aiguës برشا. عرفت بتاع واحد هذايا مغروم بالهندسة، مغروم بال géométrie، قالوا له نحبوا كرهبه SUV coupé، قال لهم سهلة مال اعطيني، شد منقله طاح يسطر فيها الكل على جناب على جناب، vraiment مزيانه على الاخر. شفتوا ال partie هذيا خذوها من البوجو القدم، عرفتك ال partie اللي يحطوها ال capot يتحل التالي وتقعد هذيا موجودة اللي فيها 408. نطلعوا شوية لل capot تفرجوا les lignes، كرهبه من قدام مشكلة على الاخر. حاجة اخرى تلاحظها تفرج انت مشي في بالك هذه غارقة، هذه تلقاها طالعه، تلقى هذه طالعه وهذه هابطة، تلقى ال capot باش هذا يزيد شوية aérodynamisme وينقص من الحس ويعطيها l'aspect لكرهبه sport. نجيو لل calandre، ال calandre جديدة complètement تاع بوجو. تفرجوا هنا عاملين rappel بلون الكرهبه موجود من هنا كي هكا حتى partie هذه زاد ذكرنا بال 3008 جديدة، عملوا phase هكا قاعدين يحافظوا على l'identité نتاعها بال face avant هذيا. نهبطوا لوطا شوية نلقاو من هنا، شوف من هنا ما حطوش prise d'air. انا personnellement نتصور كان حطوا prise d'air تكون احسن، mais هما حبوا يحطوا هنا piano black. الكرهبه ما فيها حتى شيء à part ال piano black واللون نتاعها، نلقاو juste هنا هذيا تجينا noir mat. يقول قايل علاش حطوا هذيك noir mat؟ هذيك personnellement راهي انا normal، خاطر كيش تحط تنجم تخبشها، وال piano black في ساعة يتخبش، يقعد البلاستيك من هنا احسن. Les capteurs شنو نلقاو عندنا؟ نلقاو عندنا واحد من هنا، اثنين، ثلاثة، أربعة، فما أربع capteur ات. Donc أموركم رجلة من قدام. Donc حاجة أخرى، شوفوا أنت كي تركز في les feux، ال feux تحسهم موجودين داخل وجويدين على الآخر. شوف داخلين لداخل، قوة في ال design اللي هما دخلوه لداخل يخليه يعطيو الكرهبه كله اللي هي كرهبه nerveuse على الآخر. عندنا من هنا موجود piano black. حاجة أخرى شوف pare-brise موجود من هنا، كان ينجموا يعملوهم كلهم lignes هكا وما لا فوق. شوف واحد طالع هكا واحد هابط اللوطة. des designers اللي حاخدم الكرهبه حسيته عرفتك اللي fan برشا بالبوجو ويحب خدمته على الاخر، عرفتك اللي يحب خدمته. قال هذه عطاوها لي projet، تحسوا stagiaire مازال كي دخل مسكين نافع بالخدمة، تك تك عمل design كيف ما هكا، vraiment حاجة top. Logo بوجو جديد اللي تلقاوه زاد موجود من تالي. اجا نوا نحكيو على البوجو 408 côté profil. اول حاجة لاحظوها اللوجو او وين موجود في الباب. شكون يذكرنا اللي يحط اللوجو نتاعو بالباب لهنا؟ شكون الماركة اللي تحط اللوجو نتاعها لهنا؟ والماركه هذيك عندها حصان. فيراري لوجواتها الكل ديما لهنا في الباب، عرفتك يا جماعة. وذيك زاد option كما باش بالكم في الفيراري باش تحط اللوجو نتاع الفيراري من هنا لازم تزيد تخلص فلوس. هيك بوجو عطيتهم لك بلاش في GT Line موجود لهنا هكا logo. Par exemple فرضا نسيت انت تطلع في كرهبتك ما تنسى كرهبتك شنو؟ تعمل راك تلقاها بوجو في الباب موجود normal. الكرهبه على ال profil يمكن في اللون هذايا ما كومش باش تراو les lignes. ها اش نقول لكم؟ عندك الدورة مع تلاني تجي لهنا، شو يصير لهنا؟ عندك Y واحدة هكا، تفرجوا، Y هبط ligne تهبط من هنا و ligne تكمل من هنا وتمشي وتتنحى. يعني انت اللي هي تحسها wide body، عرفت؟ تحسها Dodge wide body محطوطة من هنا، معرضينها شويه. نوخروا اللوطه شويه، اش تلقى؟ تلقى من هنا ما فما شيء، Y واحدة اخرى من هنا هكا وهكا. هذا ذكرنا بال design نتاع ال Hyundai Tucson، خاطر فما في ال philosophie نتاع ال design نتاع Tucson Z. انت كي تركزوا في ال Tucson على جنب باش تلقاهم عاملين برشا Z ات هكايا. هنا ترى فما فازة هكايا زاده، هنا عندهم Y، تفرجوا، قصة من هنا وتهبط من هنا، تلقاها اللوطه من هنا. نهبطوا في ال bas de caisse، تلقاها plastique noir mat. هنا معقوله، كرهبه كيف ما هكا SUV، واي واحد يعرف les SUV شنو باش ترد كرهبه SUV شنو لازمك تعمل. ال contour تاع ال gilet يدور بال noir mat base. هذه القاعدة الاولى. اسمع، designer شنو يعمل؟ قولوا له حاجة SUV، اول حاجة يمشي يعملها شنو؟ هاي ال contour تاع ال gilet بال noir mat وال bas de caisse تجينا noir mat هكاك، باش كان تخبشت ولا حاجة او noir mat هذايا يحميها. comme quoi هي صحيح SUV في ال taille، اما راهي مش تاع tout terrain، juste تاع وسط بلاد، تاع جو summer vibes. عندك toit ouvrant من غاديكا. ال position تاع الكرسي كي هبطت وانا طلعت فيها وجربتها، تهبط الكرسي اللوطه بالكل، يهبط complètement اللوطه. ما عادش توصل. انا طولي 184، اول مرة نطلع في كرهبه ونوخر كرسي للاخر، هبطوا، يعني مش نوخروا، نهبطوا للاخر، ما عادش نخلط ال pédale d'accélérateur. حاجة vraiment top، والكراسي vraiment حاجة رعب، نحكيو عليها بعديك كي نطلعوا في الكرهبه. نجيو من هنا نلقاو les jantes يجونا bicolores 18 pouces، pneus يجينا من عند Bridgestone، dimensions تاعهم 225 55 R 18. vraiment مزيانين على الاخر، عجبوني انا هكا. mais bon، باش نحط لكم تصويره توا نتاع jantes من عند بوجو، حاجة اخرى زاد هذيك. les rétroviseurs يجينا piano black، عندك هنا piano black والقصه نتاع clignotant موجودة من هنا. هذه فما كرهبه من جماعة اسيا عندها قصة ال clignotant موجود هكا، déjà يجي من هنا بالضبط. هاكا تلقاو notification الفوق. شوفوا الكرهبه هذيك زاد شكوني. هنا عندنا ذيا noir mat. personnellement انا كان نعملوا هذا كل جي piano black تي احسن. contour تاع شبابك يجينا، اصلا هو contour تاع شبابك حتى نفهموه نحن ال contour تاع شبابك هذا كيفاش. شوف عندك من هنا هذا كل، استنى، هو القوة في هذيك لازم نعرف انا وين يوفى، خاطر اسمع، تلقاها من دوره هكا. Tiens، فما triangle واحد اخر من هنا. عرفت انت في العادة تلقى ال contour تاع شبابك يوفى لهنا هكا، non، هما لهنا زادوا جبدوها الكل. عندك هذيا ماهيش بلار، juste كير هما حطوا بلار لهنا، ما ماهوش شوري حتى ماهوش شباك. وعندك من لوطه تلقاها piano black، تلقى ال partie اللوطانيه الكل تتعدى piano black. من هنا فما piano black والفوقاني عملوه noir mat. علاش؟ فيها ال piano black principe كركم حطيتوها الكل piano black كي تجي ازين. toit ouvrant تاعنا هذا جو الصيف. الكرهبه هذيا ال toit validé، les jantes validées، les feux تحط برشا تك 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 validé 19 مره، خاطر حاجة top على الاخر. وهذه هي البوجو 408. تو باش نحكيو partie arrière باش تراو ابداع واحد اخر. وانت يمشي في بالك الجو فيه بعد ما شفنا قدامي الكرهبه على جنب، اجاو شوفوا التاليني. التاليني وحده ابداع. انت تقعد لهنا تقعد تتفرج فيه، les feux اللي محطوطين كيف vraiment مزيانين على الاخر، تو تراهم كيفاش يشعلوا، حاجة top. ونلقاو ال bande موجود هكايا بال piano black، logo تلقى تاع بوجو موجود في الوسط، تعدى مع les feux. يا سيدي فوت هذاك، اطلع فوق شوية لهنا، lunettes التلانيه اللي تجينا surteintées. هو spoiler عملوه هكا، تفرج، مقسوم على قطعتين من هنا ومن غاديك. ال partie هذه خلاها فارغه، ما فما حتى شيء. وشوفوا التقويسه الموجودة من هنا، يعني انت عاملين كل Y من هنا، يعني حتى في السقف الجماعة ما بخلوش، قال لك اجي نعملوا التقويسه، عملوا Y هكايا منا وعملوا لنا و diamant من هنا. برشا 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 les angles في الكرهبه، حتى في بلايص ما يمشيش في بالك فما des angles يلقى حطوا. يجي هنا تفرج قصة من هنا هكايا، عندنا ligne واحد اخر منا، كيف ما فما ligne من فوق. donc انت spoiler الهواء كيفاش باش تهبط من هنا، بعديك يزيد تعدى يلقى عندنا spoiler صغير هذا ال intégré. هذا يذكرنا بال M6. في ال M6 عندهم فازا، اول كرهبه تحط spoiler intégré ماهوش مركب، هذا déjà خارج مع الطولة direct هكا، جاي طالع فوق، الهواء يهبط من هنا تعدى فوق، كرهبه تقعد stable اكثر على الكياس. vraiment حاجة top على الاخر. نهبطوا لوطا شوية، شنو نلقاو؟ نلقاو هنا عندنا 408 و GT. علاش باش نقول لك الكرهبه اللي معاك هذه GT؟ خاطر فما فرق كبير ما بين 408 ال normal وال GT. déjà حتى في ال prix زاد تلقى لي فما فرق ما بين ال 408 وال GT. لوطا هنا نلقاوها كلها noir mat، partie هذه الكل noir mat، juste ضربه صغيرة هنا بال piano black وضربه صغيرة موجودة من هنا piano black. personnellement نحب نرى ونحب نسال بوجو علاش ال partie هذه ما عملتوهاش par exemple بنفس لون الكرهبه، حطيتوا ضربات ولا عملتوها الكل piano black. ينجم يقولوا الكرهبه يخافوا، عرفت، تضرب من هنا يتخبش، خاطر تعرفوا piano black حتى في ال lavage تنجم تتخبش piano black. انت تصورك يحطوا لك ال piano black في الكرهبه من داخل، راهو بذاك مع المدة باش تخبش، راسيك تمشي تنظفوا، ذاك التنظيف بتاعه زاد ماهوش رخيص. Donc هنا قالوا pourquoi pas فك علينا من المشاكل، pourquoi pas نحطوهش noir mat كي ارتحلنا. اما تفرجوا les lignes. تو انت تحس عرفتك كطفل صغير اللي عطيته ورقة وستيلو، قلت له عمل لي خطوط مايلين، يا اخي تلقاه مرة عامل خط مايل ومرة خط معوج l'opposé نتاعو. تفرج، هذا محطوط هكا وهذا محطوط من هنا. هنا ما عندناش diffuseur، حتى diffuseur ما حطوش، ما يحطوا لنا هذه ال bande صغيره. تصور كان حطوا l'antibrouillard اللي محطوط من هنا ومن غاديك، حطوه من هناك الفورميلا، نتصورها تجي ازين. و bien sûr باش تحل الكرهبه نتاعك يلزمك تكليكي من هنا وال coffre يجينا électrique. mais قبل ال coffre يجي نقول لكم حاجة اخرى. تو انا شلقت بها شنو؟ انا في supposé ماشي في بالي قبل ما نرى الكرهبه، ماشي في بالي اللي الكاميرا محطوطة من هنا بلاصتها normal، يحطوا كاميرا تحت اللوجو. لو جماعة حطوا الكاميرا لهنا اصلا. انت انا كي توا كي نشوف الكرهبه قلت شنو الدورة ذي؟ عاملين الكاميرا لنا وعندك هذيا باش تنظفها، حاجة كي بال pression تنجم تنظف الكاميرا خاطرها واطية شوية للقاعه. les capteurs نتاعنا عندنا واحد، اثنين وثلاثه، اربعة من غاديكا. marche arrière موجود من هنا وال reflet نتاعنا و l'antibrouillard موجود من غاديكا. نحلوا ال coffre، il suffit تكليكي على ال bouton يتحل عندنا هنا 536 ايترا. حاجة اللي تعجبني شنو؟ bien sûr كرهبه coupé، donc ال coffre باش تحل الكل وكي يعطينا espace ان انت تحط الدبش نتاعك من غير حتى مشكله، من غير حتى problème. déjà يكون اوسع اللي تربح اكثر espace، يبدا الفم نتاع ال coffre واسع، ما فماش هكا المشاكل. و déjà ما فماش هكا تدخل من هنا وتدخل من هنا ويجينا flat وماهوش بلاستيك من هنا. هنا عاملين لك métal، هذه حاجة تعرفونها على الاخر خاطر بلاستيك ينجم يتخبش بالمده، donc حطوه métal. وعندك هذيا باش هاكا كيفاش تكليك عليها كي باش الوسخ ما يدخلش لداخل. نشوفوا من هنا شنو نلقاو عندنا. نلقاو عندنا هذايا الاستيك كي باش نجم تحط فيه الدبابز نتاعك، les produits نتاعك. من هنا عندك espace باش تحط فيه ساشياتك. هذا كله مش هذا، ما تصورش تحط فيه قضية par exemple. هذا لا، juste تحط فيه الدبش نتاعك، ال microfibre باش كي تبدا تنظفها، ولا الشامبوان تحطهم لهنا، ولا ما نعرفش انت حاجات اللي عندها علاقة بالكرهبه. من هنا زاد عندك الاستيك اخر، ما عرفتش علاش تحطوا فيهم. عندك باش تعلق الساشيات نتاعك، يتعلقوا من هنا ويتعلقوا من هنا. donc حاجة عجبتني من عند بوجو شنو؟ ريت الكرهبه هي SUV، donc ال poids نتاعها باش يكون رزين، même ما نحاوش وما عطاوناش roue de secours galette. هنا عندنا عجله كامله، تعرف معناها؟ يعني تنقبلك العجلة تنحيها تحط هذيا وما تحطش تلوج باش تمشي عجال وتبدل العجلة نتاعك كيف ما كانت، عجله كاملة موجودة لهنا. حاجة اخرى، هذه كيفاش تنحيه؟ مثلا انت حطيت حاجة عبيت ال coffre الكل وما هذا قاعد يعمل لك في problème، سهل مال شو تعمل؟ تجي تنحي من هنا ومن هنا هكايا هكا ويهبط هذايا، c'est bon نحيت. وكي باش تربح اكثر espace باش تحط les valises نتاعك. sinon كيش تحط هكا ما يقعدش يمشي في بالك انت تحطه هكايا، تنجم تحطه هكايا ما يقعد يلعب. ماذا بيك تنحيه تخليه في الدار وبعديك باش ترجع تحطه من هنا هكا في بلاصتو، وعندك منا ومنا هكا وهذا اموره مريقله سكر. حاجة اخرى، باش يا سيدي ماشي باش تسافر وعندك الفاليزات نتاعك الكل، شنو تعمل؟ سهلة مال، ما هزلكش ال coffre، تحب تزيد تربح اكثر espace، تجي من هنا تكليك هكايا تطيح لك الكرسي من غاديكا، وعندك زاده من هنا هكايا يتيح لك الكرسي. donc انت ما تسحقش انك تقعد داير، خاطر في الكراهب العاديين شنو يعمل؟ يجي يدور من هنا هكا ويطيح الكرسي نتاعو من هنا. Bien sûr باش ترجعوا لازمك تنجحوا. حاجة اخرى عجبتني انا شنو؟ اللي ال ceinture تهبط مع الكرسي، يعني ال ceinture ما تفهم، ساعات ال ceinture تخلي الكرسي ما يهبطش، هناك ال ceinture تهبط مع الكرسي. سكرته، هذايا هو ال coffre في البوجو 408. وعندك من هنا باش تهبطوا، mais bon هذا électrique، donc هذا يعطينا standard خاطر ساعات هذه ال partie هذه تقعد يزيدوها ويخلي لك هذايا باش تهبط بها. انت ماذا بيك les vérins électriques ما تفرسيهش، il suffit تكليكي من هنا هكايا يهبط ال coffre. كيف ما تراو لوغو بوجو جديد من تيلي، vraiment مزيان على الاخر. حاجة اخرى، تحلوا مرة اخرى كيفاش تشوف فما في يبدا فما obstacle راهو يرجع. هذه حاجة فما فيكم ما يعرفش خاطر يخاف يقول لك coffre électrique في الدار ينجم يضرب لي في ال garage. Bon انت تنجم تعملوا réglage تاعو باش تحطه على نفس ال niveau نتاع الجراج نتاعك وهكاك تلقى حتى problème. وتوا باش نجربوا test sécurité puisque هذا électrique كيف قلت لكم. Par exemple انت نزلت على ال bouton، ولدك صغير حاط صبعه غاديكا، او شنو نوريكم شنو ينجم يصير. فرضا حاط صبعه لهنا هكايا، نكليكيو على ال coffre électrique نتاعنا يرجع، فما حتى مشكله. هذا sécurité، حاجات كيف ما هكايا فما برشا ما يعرفوهاش، يبداو خايفين من ال coffre électrique. و bien sûr تفرجوا les feux، vraiment مزيانين على الاخر، حاجة ابداع. يعني كل كرهبه من قدام ومن تيري على جناب، personnellement ما نصورش نلقاو design كيف هذايا. يتفرجوا من هنا القصة هذيا تجي من هنا هكايا مع القصة من هنا، les feux اللي عاملين trois lignes هكايا، logo بوجو، spoiler نتاعنا. تسمع، واحد يقعد في الكرهبة هذيا، راهو انا personnellement كي راها في الطريق، déjà شفتها voiture test drive، donc يلزمك تقعد تتفرج فيها. بصراحة ابداع على الاخر، خاصة اللي في Peugeot بال design هذايا نتاع 408 وال design نتاع 308 top. 3008 design جديد vraiment، هذاك تو كي يجي تونس تو نحكيو عليه، نصوره لكم. ما تنساش تعمل abonner، خلينا رايك في commentaire، خاطر 3008 كي يجي لتونس باش تجي تعمل buzz. كرهبة قصوها complètement من تالي، ولات كيف ما هكا mais اكبر شويه. design من داخل عندنا écran كامل. تذكروا ال Hyperscreen في المرسيدس بنز؟ شفتوا هذاك؟ حتى في البوجو ولات عندها écran كامل يدور، واحدة planche كاملة تتحط في ال écran. وتوا اجا نمشيو نحكيو على البوجو 408 partie intérieure. وتوا بوجو 408 partie arrière. اول حاجه، اسمع، حتى راكب من تالي، كيف ما قلت لكم انت عامل جو على الكرهبة من برا، من تالي زاد حاجة اخرى. اول حاجة l'espace في الكراسي، عندي لهنا ثلاثة سوابع بالمرتاح. هذا يجينا bien sûr plastique باش ما نقلقوش اللي يسوق فينا قدام. عرفت كي نوخر الكرسي تنجم تقلق وتاخذ ركبتك تضرب فيه. mais ما نتصورش حتى كان ما عملوش هذه بلاستيك، تصور ال format نتاع الكراسي، تصور لي حتى ساقيك مش باش توصل له الجمله. عندك هذه باش تحط فيها مجله، اي حاجة موجودة من هنا. aérateur تاع climatiseur موجودين من تالي زوز. عندنا deux USB type C وعندنا espace de rangement صغير، بس كان حطيت تليفونك تشارج تنجم تدخله، ما يدخلش كل ما بلاش يدخل من هنا. اسمع، les angles في الكرهبة partout، حتى في الكراسي عباوها ب les angles. حاجة اخرى، قاعدة مرتاحة على الاخر يطلع. اما تلاحظ حاجة اللي هي شنو؟ اللي انت قاعد تحس ساقيك ماهمش supportés من الكرسي، عرفتك؟ شو خذوا هكا مهزوزين برشا، مسافة بعيدة تنجم تتعب من الكرهبة وانت قاعد فيها هك. طولي مترو 84، déjà حاط الكرسي على ال position نسوق بها انا، اللي هي مطيحه complètement، تقول نسوق في كرهبة sport على الاخر. donc هنا نجم ندخل ساقيا، فما حتى problème. كيف ما قلنا فما ثلاثة سوابع من قدام، accoudoir هي وين موجودة من هنا، فيها deux porte-gobelets و espace هذا صغير نجم تحط فيه التليفون نتاعك من هنا. ال toit هو ouvrant اما ماهوش panoramique، donc ال partie التالانيه ماهوش باش ياخذوا ال toit معاك، تلقى كان من قدام هكايا. ترى المراية القداميه تحسها مضخمه كي تبدا frameless هكايا. les appuie-têtes موجودين ثلاثة لهنا، وكي تطلعهم يزيدوا يسبورتي لك ظهرك، ساهلين ميل تطلع هكايا. و déjà ال format نتاعهم مزيانين على الاخر، شبه برشا لل format نتاع المفتاح هكايا، حتى عاملينها من هنا وهي بيدها الموجودة من هنا سبورتي لك ظهرك. الكرهبة coupé، donc انت تقول شنو نلقى مشكلة في القصة على السقف؟ لهنا ما فما حتى problème، هنا فما ستة سوابع بالمرتاح. يعني انت، انا واحد من الناس اللي كيف ما قلت لكم متر 84، ما نلقاش مشكلة في السقف اللي عالي هكا، ça va. juste تحسها من هنا عندك angle mort، عرفت؟ خاطر ذي noir هكايا ظلام تحسها من تالي. زاد من هنا تحسها من تالي، فماش الشباك، خاطر الشباك اللي موجود من هنا يقع هو في الباب، donc انت كي تسكر باب تلقاه موجود من هنا. كيف ما قلت لك، مش في بالك هذيا فما شباك من هنا، ما فماش، هذا juste بلار هكايا باش يكملوا به الزينه. تو باش نحكيو qualité في الباب. هنا البلاستيك هذا يفرق على البلاستيك القدامي، هذا ماهوش soft، نفس البلاستيك معمول به من هنا، معمول به من هنا، اما عندنا ال partie هذايا بال métal. هنا تحسها فما بلاصة tweeter ما حطوهاش. لوطا نلقاو عندنا haut-parleur هو تحسوا داخل الداخل. espace de rangement لهنا ماهوش مغلف، قدامي مغلف، لهنا ماهوش مغلف. donc عندك هذا بلاستيك، دبوزه ماء صغيرة يدخل، و bien sûr كانك تونسي باز باش تفرسيها دبوزه ماء كبيرة تنجم تدخل زاده. stitching بال verre موجودة من هنا، عندنا cuir وال bouton تاعنا، حتى ال bouton تسكيره والحالة نازله نتاعها تحس فيها qualité في الكرهبة هذه باش تجبد بها يديك. وهنا عندنا ضربه صغيره، espace de rangement ما يدخلش لداخل، هذه partie مسكره، donc عندك هذايا بركه. وتوا حاجة اخرى انا لاحظتها، الكرهبة السقف نتاعها noir. حاجة باهيه كي تبدا كرهبة sport يحطوا السقف نتاعها noir، mais bon الكرهبة هنا كلها noir، يعني انت تحسها ظلام شويه. عندك هذه باش تشد فيها يديك من هنا، عندك واحدة اخرى تشد فيها يديك بنا. l'éclairage تاعك هي وين موجوده، هكا bien sûr بال touche تنزل عليها تتحل، تنزل عليها زاده من هنا تتحل. هذه هي البوجو 408. واهم حاجة زاده شنو عملونا هنا؟ deux isofix موجودين من هنا و deux isofix في كرسي نقعد عليهم باش تحط كرسي نتاع bébé نتاعك لهنا. وتوا نمشيو نحكيو على البوجو 408 côté conducteur، اما في ال partie 2 في اخر فيديو باش تخرج لكم partie 2، تنجموا تمشيو تعملوا ليه طله.